الحصله ديال الكلاب، حصلوا فيها اللاعبين ديال الكونغو مساكن والجامعة ديالهم. ما قبلوش داكشي اللي قالت لهم الفيفا. صيفطت لهم الفيفا، قالت لهم: اسمع، يا غتمشيو تلعبوا مع المغرب يا غتخسروا forfait، ما غاديش تلعبوا في بلادكم. المشكل دابا الماتش خاسرين وخاسرين مساكن. انا تيبان لي حسنا يكون ما جاوش يلعبوا ونربحوا forfait وما نزيدوش حنا نتعصبوا كجمهور، كمحبين كره القدم، المنتخب المغربي، ما نزيدوش نتعصبوا. نربحها forfait وهانيه بلا صداع الراس، واللاعبين يمشيو في حالهم، يرجعوا في حالهم بلا ما السكر وزيد الاعصاب وكذا. ها كون خسروا forfait حسنا، تيبان لي كون خسروا forfait بلا ما يجيو مساكن ديال الطيارة وتماره وكلشي مخلص. ديروا هاني اخوتي، خسروا forfait حيت راكم خاسرين الماتش، خاسرين. راه تلعبوا مع المغرب، البرازيل ديال افريقيا، عندنا منتخب عالمي. ايه هو خاص راس تفاحه، راس بوعويده، خصو يراجع راسو، خصو يبدل ويشوف الشعب المغربي كي راه ساخط، يلعب كره معانا، يقري لهم كره ويقري لهم النتيجه، يعمرهم. كاينش 3 4 5 النتيجه، ما كاينش تكون لي 2-0 ولا ما خداماش. هادشي عندك لاعبين الشبكه، بغينا الشبكة تقال، بغينا منتخب اداء كرويا، نتيجه، بغينا كلشي. بقاش عندنا منتخب ديال هادشي كامل. عندنا لاعبين اللي قدروا يديروا الاداء والنتيجة وكلشي اللي بغيتي، المهارات، كلشي تبارك الله. عندنا منتخب اللي كيحلم به اي منتخب في العالم يكون عنده لاعبين بحال اللي عندنا، الحمد لله. ولكن كيبقى في الاخير التوظيف. ان شاء الله نتمناو المدرب يكون عنده حسن الظن ويبدل العقلية ديالو، واخا هو عنده حجره في الراس ما كيسمعش، ونفرجوا ان شاء الله، نتفرجوا في كره القدم ونستمتعوا، نعطيو شي قتله ديال الكونكو مساكن. اكون تيبان لي اكون نسحبوا احسن.